تسببت في مقتل مئات المدنيين، خبيرة بأساليب التعذيب المروعة، مخضرمة ولها باع طويل في عالم الاستخبارات، تعمل تحت رقابة مباشرة من رئيس الولايات المتحدة الأمريكية. هي أهم مستشار للرئيس الأمريكي ومجلس الأمن القومي، أول امرأة تشغل أعلى منصب استخباراتي في بلادها، رئيسة مجتمع الاستخبارات الذي يضم 17 وكالة استخباراتية، أول امرأة تقود أوركسترا الاستخبارات في تاريخ الولايات المتحدة، كاشفة خطط بوتين، وأول من حذر من غزو روسيا لأوكرانيا. إنها مديرة الاستخبارات الوطنية الأمريكية أفريل هاينز. بداية مسيرة. ولدت هاينز في 29 من أغسطس عام 1969 بحي منهاتن في مدينة نيويورك، في كنف عائلة مرموقة، حيث كان والدها أستاذاً في الكيمياء الحيوية، أما والدتها عملت فنانة ورسامة. التحقت هاينز بمدرسة هانتر كوليدج الثانوية في منهاتن، إذ تصنف المدرسة كأفضل ثانوية عامة بالولايات المتحدة. ثم سافرت إلى اليابان لمدة عام، والتحقت بمعهد كودوكان للجودو في العاصمة طوكيو. وفي عام 1988 التحقت هاينز بجامعة شيكاغو لتدرس في قسم الفيزياء المتقدمة، وتتخرج منها عام 1992، كما أنها عملت في إصلاح محركات السيارات بورشة ميكانيكي خلال دراستها. عادت أفريل لاحقاً لاستكمال دراستها، حيث التحقت بمركز القانون التابع لجامعة جورج تاون، وفيه حصلت على درجة الدكتوراه في القانون عام 2001. تدرجت هاينز في المناصب إلى أن تم اختيارها نائبة لمدير وكالة الاستخبارات المركزية عام 2013 في عهد الرئيس الأسبق باراك أوباما، ثم نائبة لمستشار الأمن القومي عام 2015 لتكون أول امرأة تتولى المنصبين. وفي عام 2020 أعلن الرئيس الأمريكي جو بايدن عن ترشيحه لأفريل هاينز لمنصب مدير المخابرات الوطنية، لتصبح بذلك أول امرأة في تاريخ الولايات المتحدة تترأس أجهزة الاستخبارات الأمريكية. ماضٍ أسود. لم يخلو عمل هاينز من انتقادات وقلق فيما يخص قضايا حقوق الإنسان، حيث تعرضت لانتقادات من قبل حقوقيين أثناء عملها في وكالة الاستخبارات المركزية بسبب دورها في برنامج الهجمات بالطائرات المسيرة الذي اعتمدته إدارة أوباما، والذي تقول المنظمات الحقوقية الدولية أنه تسبب في مقتل مئات المدنيين، إضافة لاتهامات لها بالتواطؤ في استخدام وكالة المخابرات المركزية لأساليب التعذيب المروعة، أو ما أطلق عليه أساليب الاستجواب المعززة، حيث ذهب ضحيتها عدة متهمين تحت مسمى الإرهاب، فضلاً عن تأييدها لقرار الرئيس الأسبق ترامب ترشيح جينا هاسبل في منصب مدير وكالة الاستخبارات المركزية، ترشيح آثار في حينه جدلاً واسعاً للملف الأسود الذي امتلكته هاسبل، خاصة مشاركتها في مواقع التعذيب السرية التابعة لوكالة المخابرات الأمريكية. وقد اعترفت هاسبل أنها ساعدت في تدمير أشرطة فيديوهات التعذيب المروعة من قبل محققي الوكالة. قائدة أوركسترا الاستخبارات. كانت تعي هاينز أهمية وخطورة إدارة مجتمع الاستخبارات الذي يضم 17 وكالة استخباراتية، لكونها أول امرأة تشغل هذا المنصب الأمني الرفيع، حيث سعت أفريل لتأمين الاستقرار واستعادة الصرامة والقوة والاستقلالية لمنصب مديرية الاستخبارات الوطنية، بعدما اكتنفته المكائد السياسية وسوء الإدارة خلال عهد دونالد ترامب. وبالفعل نجحت هاينز باستعادة الدور الفعال لمجتمع الاستخبارات، وأصبحت من أهم نقاط قوة الرئيس جو بايدن محلياً وعالمياً، وترجم ذلك على أرض الواقع عندما حذرت مراراً وتكراراً من غزو روسيا لأوكرانيا، وهو ما نفته روسيا واعتبرته مثيراً للسخرية. لكن الاجتياح الروسي للأراضي الأوكرانية حصل بالفعل بعد عدة أشهر، فاضحة بذلك خطط روسيا وألاعيبها الكاذبة التي لطالما نفت نيتها بالاستيلاء على أوكرانيا. ونهاية، برأيك
هل كان اختيار بايدن لهاينز صائباً لشغل أعلى منصب أمني في أمريكا وربما في العالم؟ وهل يوجد امرأة في العالم أقوى من أفريل هاينز؟ أخبرنا عنها بالتعليقات.